يا جماعة، أول إشي في كذبة هلأ قاعدين بروجوا لها، واليوم لسه كنت أسمع على الإذاعة الصبح يعني إنه عم بيروجوا لها وكذا، اللي هي جذر القروض. كذبة جديدة اخترعوها. الحقيقة عزيزي إنه هناك أبراج الجيل الخامس اللي فوق راسك 24 ساعة، تمام؟ يعني أكلك ملوث، طعامك ملوث، هوائك ملوث بسبب الموجات الضارة اللي بتبثها أبراج ال 5G اللي هي أبراج الجيل الخامس. هاي أول نقطة. ثانيا، أغلب الشعب ملقح، فشو رح يصير؟ إنه لما تتفعل هاي الأبراج بشكل كامل هناك رح تظهر الأعراض المناعية على الجسم بسبب هاي الأمواج الضارة، أمواج ضارة، تمام؟ فهناك رح تصير أمراض مناعية، فرح تفكر إنه فيروس جديد، بس هو مش فيروس جديد، هي أمراض مناعية بسبب غبائك أنت، بسبب إنك أخذت لقاح وتطعيم وما وثقت بحكي الناس اللي عن جد هم مختصين بإنهم يعرفوا لك الصح من الغلط، لأنه ربنا بيؤتي الحكمة من يشاء. الناس اللي أخذوا لقاحات رح تتضرر. الناس، أنا ما بحكي زي هيك، بس أنا بحكي لكم إنه من هلأ عالجوا نفسكم من.